Bonjour, bonjour. استناو لين الجماعة يتلموا ونبداو ال live متاعنا اللي هو على ال lancement تاع الكتالوج نتاع شهر نوفمبر. Donc ال catalogue هذايا تصور الناس الكل توا عندهم le catalogue. كان ما عندكمش le catalogue ما عليكم كان تمشيو على www.oriflame.tn تمشيو تحطوا Oriflame Tunisie وتمشيو على rubrique catalogue، عندكم le même catalogue qui تلقاوه en ligne. Bonjour, جماعة الكل تستنى فيا apparemment 44 d'un coup. Bonjour, bonjour, محليكم 64, super. تصور c'est un jour très important, c'est un live ياسر مهم. علاش؟ على خاطر déjà احنا اليوم 3 في الشهر وبرشا عباد كلموني وبعثوا لي des messages على ال groupe يسالوا فيا على les produits نتاع les nouveautés. عندكم الحق، خاطر وهذه حاجة تفرح، خاطركم ما نجمتوش تخدموا بيهم، ما نجمتوش تنصحوا بيهم، ما نجمتوش تبيعوهم tant que ما عندكمش les informations الصحاح. Et surtout que c'est des produits qui sont performants. Je dote aussi de produits de soins de la peau. Donc, bien sûr, je parle de deux gammes très importantes. وعندكم ضد un produit اللي هو أول مرة يجي في Oriflame. En fait مش أول مرة، كانت عندنا قبل العباد القدم قدم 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 يعرفوا اللي ال gamme هذه كانت موجودة وتوا تحسنت وولات محلاها ولات عندها بلاصتها وباش تفرح برشا des mamans. كيما كنت نقول donc اليوم c'est باش نشوفوا مع بعضنا les produits اللي هما موجودين في ال catalogue، les nouveautés موجودين في الكتالوج نتاع شهر نوفمبر. OK به كالعادة عندنا ال présentation باش نتبعوها باش نتوما تنجموا تفهموا اكثر، تنجموا زاد تعملوا des screenshots على les slides كان تحبوا تاخذوا des notes وكل شيء. On va aller doucement باش نمشيو بشوية بشوية باش نفهموا les produits بالكدا. Bien sûr باش نوقف، باش ننظموا رواحنا، باش نوقف على كل معناها c'est pas la peine توا باش تبعثوا لي des questions يا جماعة. توا ما تبعثوا لي حتى question خاطرني مانيش باش نرجع نقعد نقرا في les questions. وقت اللي نقول لكم ابعثوا لي les questions par rapport على ال produit اللي باش نحكيو عليه، donc وقتها نقرا بال question ونجاوبكم. D'accord؟ Donc نبداو بالنظام باش نجموا نفهموا les produits بالكدا وباش نجم انا بيدي نجاوبكم على سؤالات انتم محيرينكم par rapport على des produits باش نجموا نفهموا اكثر. D'accord؟ خاطر كان باش تبعثوا لي توا des questions راني مانيش باش نغزر لهم، باش نتلاها بال présentation نتاعي مش باش نغزر لهم. به donc bienvenue au lancement de catalogue C11. Alors هوني عندنا حاجة جديدة في الكتالوج اللي هي ال guide نتاع les solutions de soins pour la peau Oriflame. شنو هو le guide هذايا نتاع les solutions؟ Donc في الكتالوج تحلوا le catalogue quel que soit في ال lien اللي حطيناه لكم توا في ال commentaire باش تلقاو un guide de soins اللي هو يوريكم يعطيكم ال positionnement نتاع le produit هذاك وين تحط به. مش نقعد نلوج انا ضايعة راني في الكتالوج، عندي كان présentation. به alors باش تلقاو le guide هذا، ال guide هذا معمول bien sûr toutes les gammes اللي هما c'est des gammes disons soins ou bien avancés pour la peau ou bien c'est des soins basiques ou bien des soins performants. D'accord؟ به هوني باش نلقاو la gamme NovAge. Donc يقول لك ال positionnement نتاعها وين يجي ou bien tout âge ولا يجي 30 40 ans, ça tout dépendra de l'âge انت والعمر. Sinon عندنا في ال gamme Optimals, donc toutes les gammes Optimals اللي هما موجودين، Love Nature كيف كيف، Essential كيف كيف، وال Pure Skin زاد كيف كيف. Donc هوني le plus important pour nous اليوم هو ان باش نشوفوا ال nouveautés اللي هي موجودة في Optimals. Donc هذايا ال guide راهو يعاونكم بالكدا، يعاونكم برشا برشا باش تعرفوا le produit. Pour quel type de peau باش نعطيو وشنو هو العمر اللي باش نعطيو فيه le produit هذاك, d'accord? Donc هوني يظل فسر بالكدا بالكدا, surtout les produits اللي هما في ال Optimals. Donc تعرفوا انه باش تعطيوهم للتفتيح، انا باش تعطيه ال peau sèche، انا باش تعطيه ال peau normale. Donc هو راهو حتى كي تقراو قبل ال catalogue، catalogue كان مفسر بالكدا، وكنا ونحطوا احنا بيدنا على les produits باش تلقاو على كل produit شنو هو ال type de peau اللي ننصحوا به. من بعد bien sûr فما عباد عندهم برشا مشاكل، هذاك علاش نتوما معناها تسالوا سؤالات وتحبوا تعرفوا exactement لشكون le produit هذاك وشنو نجم نعطي كده عبد عنده برشا مشاكل. باهي، ال lancement exclusif المره هذايا اللي هو ال Baby-O. Donc هذايا اللي حكيت لكم عليه، كنت نحكي لكم عليه توا، قلت لكم راهو فما un produit كان gamme de produits كانت موجوده قبل في Oriflame وتنحات ولات معناها جاتنا في كيما نقولوا في حله جديده. Donc اللي هو la gamme Baby-O. Donc هوني ال slide هذايا باش يفسر لنا شويه علاش ما نجمش نستعمل les produits نتاعي انا على mon bébé, d'accord? Bien sûr هوني les produits راهم يمشيو nouveau-né، معناها bébé bébé مازال كي تولد، مش عمر معين، راهو ملي يتولد، ملي مازال bébé bébé, OK? باهي، شنو الفرق ما بينات البشره نتاع ال adulte، البشره نتاع العبد الكبير في العمر، بشرتنا احنا، وبشره ال bébé؟ باهي، الحاجه الاولى انه كما تشوفوا هوني هذوما شو اسمهم، القطرات اللي تشوفوا فيهم منا ومنا، هما كيما كيف كيف من الجهه الاخرى، هذه بتاع bébé وهذه نتاعنا احنا, OK? Donc هوني نشوفوا القطرات، القطرات هم ذوك قطرات l'hydratation، قطرات الماء, OK? كيما قاعدين تشوفوا بشره نتاع ال bébé يخرجوا منها اكثر قطرات الماء. شنو معناها؟ معناها البشره نتاع ال bébé ما تشدش الكميه اللازمه من المياه في البشره نتاعها. Donc c'est une peau اللي تفقد l'hydratation نتاعها بطريقه اسرع من البشره نتاع العبد الكبير، معناها الكهل, OK? Donc هوني باش نلقاو انه البشره نتاع عبد الكبير اقل، تنقص اقل من l'hydratation que من البشره نتاع ال bébé. هذاك علاش ديما ننصحوا انه la peau de bébé، ال peau نتاع ال bébé نتاعكم ديما لازمها hydratation quotidienne، ديما j'hydrate، ما نخليهاش تشيح بالكل. الحاجه الثانيه اللي هما هذوما الحاجات الاحمر اللي تشوفوا فيهم كيما البرق ولا الرعد ما شنو هما. Donc هذوك c'est les agressions extérieures، اللي هما الحاجات اللي تضر البشره نتاعنا، وتجي العوامل اللي باش تضر البشره نتاعنا من الخارجيه، عوامل خارجيه كيما شنو؟ كيما البرد، كيما السخانه، الشمس، التلوث. هذوما الكل حاجات اللي هي تاثر على البشره نتاعنا. ونشوفوا هوني الفرق ما بين البشره نتاع الانسان الكبير والبشره نتاع ال bébé، انه البشره نتاع ال bébé هي المتعرضه اكثر للعوامل هذه الخطيره وتولي تاثر برشا على ال sensibilité نتاع البشره نتاع ال bébé نتاعنا. هذاك علاش زاد كي نستعملوا des produits لل bébé نتاعنا، les produits هذوما باش يحميو البشره ال bébé نتاعنا, OK? الحاجه الاخرى اللي هي هوني عندنا un facteur نتاع hydratation. كيما تشوفوا الاصفر هذا الكل، شوفوا la quantité اللي موجوده في بشره الكهل وفي بشره ال bébé من الجهه الثانيه، نلقاو انه بشره ال bébé عنده اقل حاجات يعملوا l'hydratation اللي هي نعرفوها، اللي هي les acides hyaluroniques, OK? اقل من البشره نتاع الانسان اللي هو كبير في العمر. نتعداو donc ال slide اللي بعده. Donc هوني عملنا Oriflame جاب حط على ذمتكم une gamme de soins اسمها Baby-O. Donc ال Baby-O اللي هي soin مصنوع à la façon de la nature، بطريقه الطبيعه, d'accord? على خاطر 95% من les ingrédients اللي هما موجودين ولا متكونه منهم ال gamme Baby-O هما des produits naturels. باهي، نتعداو. Donc هذيا toute la gamme، هذيا gamme كامله نتاع ال soins Baby-O. Donc شنو باش نلقاو les produits بال détail؟ Donc نلقاو كيما قلت لكم. 95%. نتاع les ingrédients نتاع ال gamme هذيا هما مواد طبيعيه، ومواد طبيعية من standard عالي. وزاد كيف كيف خدمنا برشا على ال sécurité وعلى l'efficacité. هذوما زوج حاجات اللي مهمين برشا. قبل ما نبداو نصنعوا في ال produit BBO، في ال gamme BBO، خممنا على ال sécurité. لازم نعطيو un produit اللي هو يكون ماهوش باش يضر ال bébé نتاعنا bien sûr. والحاجة الاخرى ان نلقاو به résultat، على خاطر لازمنا نلقاو un résultat، خاطر bébé لبس couche وال couche تهرب ال couche، لازمنا نلقاو له solution rapide. ما نجموش نستعملوا produit ماهوش باش يعطي efficacité. ولا par exemple bébé نتاعنا لازمنا ننظفوه، لازم ديما hygiène نظيفه، donc ما لازمناش نستعملوا له un produit اللي هو باش ماهوش باش ينظفو ولا ماهوش باش يعتني بالبشره نتاعو. هذايا grosso modo شنو عملنا باش حاولنا نعطيو un produit qui est très très performant. شنو عندنا في l'actif اللي موجود في ال gamme هذايا؟ نلقاو l'huile d'avoine suédoise. donc l'huile d'avoine، une composition unique. علاش؟ على خاطر ال composition نتاعها خارقة للعاده، l'huile نتاع l'avoine، OK، على خاطر تحتوي على des lipides اللي هما كيما les lipides اللي موجودين في البشرة نتاعنا، donc يخدموا كيما les lipides الطبيعيين اللي احنا موجودين في البشرة نتاع ال bébé نتاعنا، d'accord. donc هوني كاينك ما زدت حتى شيء، كانه طبيعة البشرة هي اللي باش تخدم على روحها بطريقة عاديه. donc كي تبدا حاجة نزيدوها pour remplacer quelque chose، باش نعاودوا بها حاجة وتبدا من نفس الطينه disons، OK، من نفس ال composition، راهو هذايا c'est un avantage، على خاطر ماكش تلقاو allergie، ماكمش باش تلقاو مشاكل نتاع هكا حموريه، نتاع réaction خايبه. au contraire، تولي le produit اكثر performant وفيسع فيسع يعطي، معناها فيسع فيسع يعطي ال résultat نتاعو. Les extraits، ils sont durablement des meilleures récoltes. donc نحاولوا ديما نختاروا احسن les récoltes، احسن المحصود اللي موجود، وناخذوا منه les extraits نتاعو bien sûr. باهي، الحاجة الاخرى اللي هي très très importante واللي باش تلقاوها مكتوبة في les packaging الكل، باش معناها bien sûr في la gamme pour bébé باش تلقاو ديما les labels هذوما اللي هوني، باش تلقاوهم مكتوبين في les produits OBB الكلهم. donc باش تلقاو un label اللي هو approuvé par les pédiatres، OK، approuvé par les pédiatres. وباش تلقاو اللوغو هذاك اللي فيه القلب، باش تلقاوه هذاك يحكي على Skin Health Alliance، OK. donc هوني après un examen approfondi bien sûr، ديما quel que soit pour n'importe quel produit احنا Oriflame نصنعوه، ديما نصنعو، نجربو، نحطو، نعملوا les tests نتاعنا. une fois يجونا des tests positifs و une fois عندنا une satisfaction، جاتنا معناها جاتنا satisfaction من عند ال client، satisfaction معناها من العبد اللي استعمل ال produit فرحان بال résultat، يجونا les rapports هذوك ويجينا ال feedback هذاك. une fois c'est bon، on est sûr، مانيش باش نقول à 100%، خاطر 100% عمره ما existe pas. donc puisqu'on est sûr à 99%، ديما يقعد هذاك 1% هذاك هو اللي تعرفش حاجة نتاع ربي، قوة اخرى. donc نبداو متاكدين، donc نحطوا ال produit ونحطوه في ال vente، on commence à distribuer. donc هوني après un examen approfondi، des preuves scientifiques، bien sûr l'approbation، معناها les pédiatres هما الطب نتاع الصغار، هما زاده اللي عطاونا l'accord نتاعهم وعطاونا ال OK نتاعهم، نسهلوها، فهمت، باش عطاونا ال OK على l'efficacité وعلى ال qualité نتاع les produits نتاعنا. donc وقتها bien sûr قررنا باش نلانسيو ال gamme هذيا BBO. مش هذا اكاهو، ال BBO موجودة في les classements les plus élevés نتاع Skin Health Alliance. Skin Health Alliance اللي هو un organisme، OK، donc اللي هو يعتني بال skin health، بال health نتاع ال skin، بالحياة ولا. ما لقيتهاش الكلمه، صحة البشرة نتاعنا، هاي صحة البشرة نتاعنا. Donc l'organisme هذايا ديما تلقاو فيه يعطيكم ال classement نتاع les produits اللي هما اكثر صحيين للبشره نتاعنا الى اقل صحة للبشره نتاعنا. Bien sûr باش نلقاو ال BBO في les classements من الاول، في الاولانيين بالكل. هذه حاجة نفتخروا فيها برشا، وانتم زدتوا باش تفتخروا فيها برشا، انه عندكم un produit qui est vraiment معناها approuvé، surtout معناها conseillé و approuvé، معناها طبعوا عليه هكا les pédiatres، الطب نتاع كيما نقولوا بصموا، عملوا بصموا عليه، قالوا c'est bon، c'est l'un des meilleurs produits هذا pour les bébés. باهي، donc une formule autoconservatrice. نعرفوا انه كيما قلت لكم بكري فما une différence ما بين البشرة نتاع الكبار في العمر والبشره نتاع العباد اللي هما نتاع les bébés plutôt. Donc هوني on essaye le maximum باش نحطوا اقل produit، حتى produit اللي عندنا فيه شك ما نحطوهوش، OK، اقل produit ات ممكنه، mais نحطوا d'autres produits اللي هما اكثر efficacité. وذاك علاش في ال gamme BBO ولينا نمنوا ب moins c'est plus، اقل c'est احسن، OK. Donc شنو معناها اقل c'est احسن؟ في ال gamme BBO ماناش باش نلقاو conservateur، المصبرات، وماناش باش نلقاو parfum. Parfum على خاطر جينا نشوفوا انه ديما les produits parfumés، quel que soit le produit شنو هو، لل bébé نتاعنا ماذا بينا on évite tout ce qui est parfum، باش هكا نعملوا له، ما احنا حتى كيفاش نبرفنوا ال bébé نتاعنا بال eau de senteur ماهوش بال eau de parfum. Donc pour éviter انه يعمل des réactions ولا حاجه، donc c'est pas la peine باش نحطوا له les parfums. الحاجة الاخرى ال conservateur، المصبرات ما حطيناهمش. علاش؟ على خاطرنا استعملنا des produits tellement naturels et de haute qualité و de bonne qualité، و des produits اللي حاولنا ان نحطوهم اللي هما منهم فيهم باش يعملوا مصبرات conservation لل produit نتاعنا. Donc هذاك علاش سميناها formule autoconservatrice، معناها le produit باش يكونسيرفي روحه منه فيه. باهي، donc كيما كنت تو نفسركم، donc slide هذا هو on a utilisé des conservateurs اللي هما identiques à la nature واللي هما نستعملوهم اكثر pour conserver الماكلة ولا الحاجات اللي نشربوهم ولا الياغورت ولا الحاجات اللي ناكلوهم صحيا. باهي، donc sans parabènes، sans phénoxyéthanol اللي هو c'est une forme d'alcool، ou sans formaldéhyde surtout. Donc في ال catalogue C11، ال catalogue نتاع الشهر هذايا، وفي les produits اللي هما توا disponibles bien sûr في الكاتالوج نتاع نوفمبر واللي باش نحكيو عليهم توا، عندنا 3 produits اللي هما كيما قاعدين تشوفوا فيهم قدامكم، sinon هما عندي كيف كيف اللي هما les 3 produits هذوما في الكاتالوج نتاع ديسمبر باش يخلطوا علينا deux autres produits. باهي، نشوفوا le produit الاولاني اللي باش نحكيو عليه واللي هو body oil هذا، OK، body oil اللي هو huile pour le corps. Donc c'est une huile تعملت علاش؟ Pour nourrir et protéger la peau، باش تغذي وتحمي البشرة نتاع ال bébé، باش reconstituer et renforcer la barrière cutanée. ال barrière cutanée هي البرانيه هذيا، باش تقويها وتردها اقوى، OK، وتردها plus résistante، تريزيستي وتستحمل اكثر، OK. والحاجة الاخرى تردها lisse، OK، معناها حنينه اكثر، وكان عندها هكا irritation ولا حاجة تردها معناها l'apaise. كيف كيف gamme l'huile هذه elle convient pour les bébés et pour les mamans. وهذيا حاجة اللي برشا عباد ديما يحبوها، انه علاش pour les mamans؟ على خاطر c'est anti-vergetures. Donc du coup تنجم تستعملها قبل، معناها تشريها من الاول وتدهن بها، OK. Donc خاطر نعرفوا كيف لازمنا نحضروا معناها la peau نتاعنا قبل ال grossesse، باش كيف الكرش تكبر البشرة نتاعنا ما تتفزلش. هذاك علاش لازمنا نستعملوا des huiles hydratantes. برشا عباد تستعمل زيت اللوز وكل شيء. Oui, تنجموا تستعملوا، تنجموا تخلطوا زيوت برشا في بعضها، وتنجموا زاده تستعملوا le baby oil، تنجموا تخلطوه مع حاجات اخرين كان نتوما تحبوا تزيدوا فيه زيوت اخرين وتعملوه en tant que hydratant، على خاطر c'est un produit pour bébé et pour maman pour hydrater la peau. Donc, formule autoconservatrice, testée contre les allergies ou dermatologiquement, bien sûr, ou approuvée par les pédiatres. Donc, les pédiatres ينصحوكم باش تستعملوه. Testé dermatologiquement, donc les dermatos يقولكم راهم ما فيهوش حتى un problème نتاع des allergies. Donc, c'est un produit اللي هو حاضر juste باش نستعملوه لل maman et ال bébé نتاعكم. Donc, convient au nouveau-né، يمشي مع العباد البيبيات اللي مازالوا كيتولدوا، مع les peaux sensibles. 95% تاع les ingrédients الموجودين فيه c'est des ingrédients naturels، محتويات طبيعيه. فيسع فيسع يتشرب، ما يقعدش يتلصق ولا au contraire. قلنا il nourrit وكل شيء وكيف كيف. Donc il améliore l'apparence et l'association تاع les vergetures، donc يرتح الكرش نتاع ال peau نتاع المراه au niveau du ventre ويخلي les vergetures يتلحموا فيسع، ولا زاد كي نستعملوه قبل قلنا pour éviter les vergetures. Juste هوني une remarque par rapport على ريحه ال gamme pour bébé، راهي c'est pas une ريحه اللي مستانسين نشوفوها في ماركات اخرين، ما نعرف شنو، على خاطر on n'a pas mis d'alcool وعلى خاطر كلها مواد طبيعيه، donc ما فيهاش مواد اخرى اللي هي باش تبدل لنا الريحه نتاع le produit اللي احنا نستعملو فيه. Les crèmes spéciales couches، واللي معروفه باكثر من نسميوها crème de change. شو معناها crème de change؟ Crème de change انه كيف نبدلوا ال couche نتاع ال bébé ونغسلوا له كل شيء، donc du coup هوني نستعملوا ال crème de change اللي هي باش معناها ما تخليش البشره نتاع ال bébé نتاعي تتهرى اكثر، وتخلي كي يبدا لابس ال couche نتاعو تبدا plus confortable. نعرفوا انه les bébés معناها كي يبداو مازال كتولدوا و couche وساعات يعملوا des allergies على ال couche هذاك، ديما منصوح انه ال bébé نتاعك من نهار الاولاني تلبسوا فيه couche تقعد على طول بنفس الماركه نتاع ال couche، ما تبدلوش الماركه نتاع ال couche. ولي نعطي فيكم في des conseils maman، or انا je ne suis pas encore maman، mais تبارك الله عندنا برشا بيبيات نتاع تعداو عليا، نتاع الصحاب ونتاع الاخوات وكل شيء، donc je sais ce que c'est. نعرف اللي bébé مسكين معناها يقاسي من اللي تولد هو يقاسي. باهي، donc هوني c'est une pommade donc باش تنحي ال sensation نتاع حاجه تحرق وكل شيء لل zone نتاع les couches على les fesses هكا نتاع ال bébé. فيها l'huile d'avoine bien sûr dorée، فيها l'oxyde de zinc وفيها ال panthénol، اللي هما الزوز معمولين باش ينحيو البلل اللي احنا نسميوه l'humidité، OK، و pour régénérer la peau. Donc احنا بعد ما نغسلوا ال bébé نتاعنا ننشفوا له بشويه، bien sûr لازمنا une crème كي نحطوها non seulement تشرب l'humidité الندي ولا l'humidité اللي هو البلل اللي هو موجود، et en même temps elle va hydrater وتصحح ال zone نتاع ال couche هذيك. Bien sûr هوني زاد مكتوب تحط تعمل une seconde peau ولا un film يبروتيجي ال couche، يبروتيجي les fesses ولا ال zone نتاع ال couche نتاع ال bébé، باش حتى كان عمل pipi ولا حاجه، bien sûr انت ما نبدلتلوش ال couche نتاعو في الوقت، donc ال zone نتاع ال couche ماهيش باش تضرو، ماهيش باش تهريه، ماهيش باش توجعو، يبداش متقلق، يبدا confortable. 95% نتاع les ingrédients الموجودين bien sûr في ال crème de change طبيعيين. C'est tout. Donc, la crème de change, ال crème هذه نتاع ال change نستعملوها كي نبدلوا ال couche. Donc بعد ما نغسلوا ال bébé نتاعنا نشفوا له ونحطوا ال crème de change. Crème de change en général ديما نحطوها en couche un peu épaisse هكا شويه، ونحطوها bien sûr على la zone نتاع ال couche، نحطوها وين هكا الثنيات هذوك الساقين وكل شيء. نتصوركم بكلكم les oriflammistes، كلكم des mamans، donc ماكمش تستحقوا الانس باش تفسركم كيفاش تستعملوا. Les crèmes de change. Donc انتم تعرفوا تستعملوها bien sûr خير مني. انا juste هوني نعطيكم شنو هما les ingrédients، نعطيكم النصائح bien sûr اللي نحب نبارتاجيها معاكم، ونقول لكم انه c'est une crème texture نتاعها épaisse، beurre بال huile d'avoine، donc اللي وفي 95% مواد طبيعيه، اللي ما عليها كان باش تحمي وتبروتيجي وتعمل un film protecteur لل bébé bien sûr، اكثر منه حاجه اخرى. Lait nettoyant Boum Boum. Le lait nettoyant Boum Boum, c'est un lait nettoyant اللي donc ننظفوا به bien sûr la zone نتاع ال couche، bien sûr قبل ما نبدلوا ال couche نتاعنا. Donc هوني نستعملوا le lait هذايا اللي ندهنوه على ال partie نتاع ال zone نتاع ال couche، sur les fesses وكل شيء نتاع ال bébé نتاعي، ومن بعد ما نغسلوش. Donc مكتوب عليه بالكدا اللي هو ما يتغسلش، d'accord؟ Donc juste تدهنوا بيه بكا بيديكم ولا بحاجه هكا رطبه حنينه، OK، تمسحوا، ومن بعد تحطوا la crème de change. وهذايا برشا يستعملوا، surtout يصلح، توا جاتني الفكره، يصلح برشا كي باش تهز bébé نتاعك bien sûr ال garderie، ولا عندك شكون باش يشدو، ولا par exemple باش تخرج بيه وباش تبدل ال couche نتاعو انت في parc ولا في دار اختك ولا في دار مع شكون، ماكش تقعد تهز له في الماء ونغسلو. Bien sûr on profite ديما في الدار باش نغسلو بالماء، mais كي نبداو لبرا ماذا بينا زاده ما نجموش نغسلو بالماء، donc ماذا بينا نغسلو بحاجه اللي هي مش بتهري. ونشوف في les forums ساعات وكل شيء، نشوف انه برشا عباد تستعمل les lingettes pour bébé، و les lingettes راهو كي تكثر منهم برشا تولي au contraire تهري اكثر منه تنفع. Donc هوني عندكم un lait nettoyant crème lait منظف من غير ما تغسلوه. Donc juste تحطوا le lait، تدهنوا على البلاصه هذيك و juste وتمسح، والبلاصه كاينك غسلتها بالماء وتقعد bien hydratée ونظيفه. به، donc كيما كنت نقول، donc approuvé bien sûr، toute la gamme elle est approuvée par les pédiatres et par les dermatos، elle n'est pas elle est contre les allergies. Donc هذيا هذوما les trois produits bien sûr جدد اللي عندنا في ال gamme Bébé You. نتصور هو باش يفرحوا برشا عباد، على خاطر توا depuis peut-être 4 سنين ولا 5 سنين وانتم gamme pour bébé، gamme pour bébé، gamme pour bébé. جديد باش يجيكم في ال catalogue، وال gamme باش تكمل كلها في ال catalogue، c'est 12 شهر ديسمبر. وان شاء الله ديما نشوفوك العائلات كلهم ملمومين وفرحانين بال bébé نتاعهم، ويبدا ال bébé نتاعهم هكا قاعد هكا مبنك وهو مرتاح. نتعداو توا نتلاقي مش للصغار، هذول الكبار. الكبار عندكم كيف كيف un nouveau-né، مولود جديد في عائلة les Optimals. شنو نلقاو؟ شكون هو المولود الجديد هذايا؟ اللي هو Age Revive، اللي هي ال gamme هذايا. Donc Age Revive، ال Age Revive prouvé انها تصلح العلامات نتاع الشيخوخه في البشره نتاعنا. قبل ما نعمل حتى شيء، وعدتكم بحاجه اللي هي عندكم شي سؤالات على ال Bébé You؟ به، alors des questions Bébé You؟ عندي question هوني. Est-ce que une solution ou un produit efficace pour les vergetures، soit à cause de grossesse، à cause de l'obésité؟ Oui، تنجم تستعمل l'huile، مش كان grossesse، معناها خاطر هو معناها كيفاش يطلعوا les vergetures نفس الحاجه، معناها سمنت par exemple البشره نتاعك باش تشحط باش تفزر، وكيف كيف في الولاده زاد كيف كيف، donc c'est une forme de سمنه، فهمت؟ Donc oui، تنجم تستعمل l'huile bien sûr، تستعملها pour corriger un peu. راهو اجا نقول لكم ما تقولوش انس قالت anti-vergetures معناها يصلح les vergetures، ça y est عندي des vergetures، ça y est OK. راهو non، راهو les vergetures اللي هما ولاو بيض ما يتنحاوش، c'est fini. Les vergetures اللي هما حمر، OK، هذوك اللي نجمو نصلحوهم شويه، OK. هذاك علاش ماذا بيك ديما قبل ما يخرجوا لك les vergetures. Tu hydrates باش ما يزيدوش يخرجوا لك les vergetures. OK, donc بالزيت هذايا تنجم tu hydrates وتنجم زاد كي يطلعوا لك les vergetures الحمر باش تنقص منهم تعمل بال huile بالزيت هذا. OK, يظهر c'est clair. شوفوا عندناش des commentaires, عندناش des questions? لا لا وصال, est-ce que كيما قالت هوني وصال تقول لك احكي يبداو vergetures قدم est-ce que يتنحاو ولا لا؟ Non, ما يتنحاوش للاسف. كيما قلت لكم البيض راهم malheureusement ما يتنحاوش. البيض لازم تشوف dermato. OK, فما des machines يعطيو يعملوا يصلحوا شويه اما راهم malheureusement ما يتنحاوش. OK, باهي. Les prix نتاع ال gamme هذايا, bien sûr سؤال باهي باش تعرف les prix تمشي على الكتالوج تمشي على في الكتالوج موجودين les prix. Donc كان نجمو نحطوا le lien نتاع الكتالوج كان رامي يسمع فينا يحط لنا le lien نتاع ال catalogue madame وتنزل juste على ال lien يتحلك ال catalogue. Sinon في الكتالوج هذايا c'est 11 كتالوج تاع نوفمبر خصيصا juste les consultants Oriflame معناها juste العباد اللي عندهم كود في Oriflame عندهم الحق ياخذوا ال gamme الكل نتاع ال BB oil bien sûr وياخذوها الكلها juste ب 63 دينار 900 63 دينار 900. ونعاود ونقول راهو juste offre valable les في الكتالوج هذايا و bien sûr للعباد اللي عندهم un code. OK, للعباد اللي ماهمش inscrits معانا في Oriflame malheureusement ما ينجموش يتمتعوا ب les offres هذوما. هذيك علاش نقول لكم ديما راهو ما تخسروا حتى شيء كي باش تعملوا un code في Oriflame. Au contraire, ال code في Oriflame يربحك وعمره ما يخسرك. به d'autres questions par rapport à la gamme? نتعداو لحاجة أخرى. عايشك يا سوسن. تم بعد نقول لكم سوسن قالت لي محلاك يعطيك الصحة. فرصة خلينا نقول لكم أنا شنو عملت اليوم حاجة عملتها أول مرة كيك بالزهر. En fait عملت ال A to Z bien sûr كالعادة rapidement sur le visage الكل ومن بعد حبيت نعمل fard à joues بال stick نتاع Giordani Gold. هاني باش نوريهولكم فنلقاها هاهما هذوما les highlighters crémeux بدوم les highlighters الزوز crémeux. خذيت ال highlighter هذا ال rosé اللي هو الكود نتاعو 33 111 وحطيت شويه منها ومن بعد عملت بدايه. OK, ومن بعد en fait قلت يا خليني نزيد j'étale شويه معناها نركح شويه ال A to Z. نسيت اللي ايديا معمولين بال highlight هذا. Donc du coup عجبتني الفازه على خاطر تشوفوا في وجهي كيفاش il est un peu lumineux محلاه. شوفوا surtout هوني وهوني lumineux على الاخر sauf que ال luminosité هذاك الضوء هذاك باش معمول بال highlight. Donc du coup شو مشيت عملت نضحك خديت stick وحطيته على صوابعي الكل. OK, وبديت نعمل في وجهي هكا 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 في البلايص الكل. OK, بال stick هذاك en fait الحاجه الباهيه c'est que ما يعطيكش لون donc ماهوش غامق. ال bronze peut-être غامق انا البرونز ديما نحطه هوني فهمت. اما ال rose اول مره نستعمله لو قلت خليني نعمل شويه هكا في الخدود يخي ال rose il est légèrement rosé اما ما يعطيش couleur يعطي plus هكا ضوء. Donc du coup حطيته في وجهي الكل وفازة عجبتني على الاخر معناها باش ديما نعملها على خاطر يعطيك هكا coup d'éclat وراحه محلاه. من بعد شو عملت bien sûr كيما العاده خديت ال highlight هذا ال marron bien sûr عملته هو هوني كيما تشوفوا فيه هوني. OK, والاخر c'est un fard à paupières clair. Quoi d'autre? Le blush, c'est les perles bronzantes, donc زايد ديما معروف بهم. وال rouge à lèvres هو صديق الدرب السحري اللي انا يعجبني على الاخر خاطر يعمل لي un effet هكا ياسر. Lèvres محلاهم، brillantes على الاخر، وال couleur مش ال couleur اللي تقلق برشا، d'accord؟ باهي، هذايا شنو عملت. وال mascara bien sûr، mascara انا عامله ال waterproof الكبير، Tremendous waterproof، الحقيقة ما عملتش الجديد، c'est tout. باهي، alors فتحية قالت لكم هذيك l'astuce، c'est bien. هكا حطوا لكم، très bien، très très. تو ديما نبارتاجي معاكم هكا حاجات نعمل. اسمع، راه باش تنجم tu réussis un truc، ديما جرب، تنجمش ما تجربش. اسمع، المسكرات اللي ما عملته بالزربة، شوف كلهم ماسكين في بعضهم. Alors نمشي. باهي، عوادي صباح، احنا جايين لل produits الجايين، l'acné. Mais من كيما قلت مانيش باش نجاوب على سؤال خاطر c'est un live، c'est par rapport على les produits. كان عندكم سؤال par rapport على les produits تفضلوا، كان عندكم سؤال par rapport على حاجة اخرى لا. ددو استناني، هاني باش نحكي لكم على Age Revive. هاي نمشيو ال Age Revive. Alors استنى، كيفاش لازم نعمل؟ نسيت يا جماعة. C'est bon. Alors قلنا انه la gamme Age Revive اللي هي تحاول تصلح. En fait مانيش عارفه كيفاش باش نفسر لكم ال Age Revive، على خاطر tout simplement لازمني نفسرها لكم بالكدا باش ما تدخلوش في ال confusion ما بين هي وما بين d'autres produits. باهي، ال gamme هذيا مجعوله، لازمكم تغزروا. En fait باش ننظم لكم الافكار نتاعكم، خليني ننظم الافكار نتاعي. باهي، alors ننصحكم، OK، هذه نصيحة للعباد اللي هي Oriflame، OK؟ مانيش نحكي مع consommateur، مانيش نحكي مع client final، مانيش نحكي مع عبد client final، OK؟ نحكي مع les oriflammiens ولا les oriflammistes اللي هما باش ينصحوا ب les produits Oriflame. علاش؟ على خاطر انا en tant que consommateur عندي par exemple un problème، عندي un problème de rides، وعندي un problème، عمري par exemple 32 ans ولا 34 ans ولا 35 ans، وعندي un problème de rides، نحب على un produit performant، un produit اللي باش يعطيني efficacité وكل شيء. Donc باش ندخل على كتالوج باش نقعد نورق نورق نورق. اي عبد يحب حاجة باهيه، OK؟ Donc هوني باش je vais me diriger لحاجه، OK؟ Sauf que انت en tant que oriflammiste لازم تفهم كل gamme تاع produit. علاش؟ باش تنجم انت tu orientes العبد هذاك، ال client نتاعك bien sûr، وتعطيه plusieurs propositions. هذاك علاش هوني نحطوا على ذمتكم plusieurs produits، des produits اللي pas forcément هم، مش pas forcément، هما يشبهوا لبعضها اما ما يعطيوكش نفس النتيجة في الاخر، OK؟ C'est normal. باهي، كيما كيفاش نفسر؟ كيما par exemple ماركة نتاع كراهب، مش نعطيك كرهبه لوكس واو، هي تمشي الكرهبه راه، OK، mais كي تبدا راكبه فيها confort اكثر، ال sono تاع الموزيكا، البافلوات تسمعهم موزيكا اقوى، احسن معناها qualité، كريسي cuir، silencieuse، تعملش حس الموتور نتاعها، فهمت؟ ما هي راهي باش توصلك، OK؟ وتعطيك زاده gamme اخرى، نفس الماركة راهو تعطيك un autre produit اللي هو ال sono مش هو بيدو، الموتور دوما تخدم تسمع كرهبه تعمل في الحس، ولا الموتور تسمعه مش معناها تعمل في الحس، فهمت؟ الكريسي ماهمش cuir، فهمت؟ معناها فما des gammes de produits، فما طبقات في les produits، des gammes، classement des gammes، اما مش معناها راهو الكرهبه هذيك مش باش توصلك. كيف كيف هوني في Oriflame احنا نحطوا على ذمتكم plusieurs produits، plusieurs gammes de produits، gammes، طبقات نتاع des produits، وكل قدير وقدره، OK؟ مش معناها راني كي باش نستعمل ال gamme هذيك مش باش نوصل، باش توصل. اما باش توصل بعد بساعه، OK، وباش توصل وانت ما شفتش ال résultat، ولا انت ماكش confortable برشا، ولا انت ماكش فرحان برشا، اما انت راك باش توصل، فهمت؟ ما نعرفش معناها كان l'exemple نتاعي يلخص شويه، خاطر بالحق معناها j'ai envie باش نفسر علاش هذاك وهذاك وهذاك، وعلاش مش produit برك. ما نجمش نعطيك produit برك، خاطر انت اليوم عندك budget 300 دينار تشري بيه une gamme de produits ب 300 دينار، OK، وغدوه انت حاجتك ب produit اخر باش تستعمله، فهمت؟ donc انا لازمني نحط لك le produit هذاك ب 50 دينار باش انت تنجم تقدر عليه، خاطر مش العباد الكل باش تنجم تدفع 300 دينار كل شهر ولا مليون كل شهر، d'accord؟ Donc c'est un peu ça. Donc هوني les gammes اللي موجودين c'est بالطبقات، ما نبداو من الطبقة الاولى احنا طالعين حتى الطبقة الفوقانيه، OK؟ Donc نعاود نلخص: Pure Skin، Fairness، Love Nature، هذوما ثلاثة ماركات، ثلاثة gammes اللي هما des entrées de gamme نتاع عباد صغار في العمر، OK، واللي لازمهم يستعملوا des produits cosmétiques باش يعتنيو بالبشره نتاعهم، نتاع مشاكل هكا صغيرة زاد كيف كيف، ولا كانش نتاع عبد ما ينجمش، ما يقدرش باش يشري une gamme تاع 200 و 300 دينار، OK، par exemple، ولازم ويحب يعتني ببشرته. واحنا نفرحوا برشا بالعباد هذوما، على خاطر احنا العباد هذوما شنو نعملوا لهم؟ علاش نفرحوا بهم برشا؟ على خاطر كي يدخلوا معنا في Oriflame يبداو هما من الاول يشريو فك ال gamme نتاع 20 و30 و50 و60، من بعد كيف يخدموا على روحهم هما اللي يوليو يستعملوا كل شهر ال gamme نتاع 300 و400 وكل حكاية هذوك الكل، d'accord؟ Donc هوني زاد راهو ندخل في Oriflame مش معناها لازم نكون لاباس عليه، مش معناها لازم يكون عندي شهرية بمليون ولا قداش باش ناخذ شطرها ولا ربعها وباش نمشي نشري بيه des produits، non. تنجم تدخل l'Oriflame وانت عندك un petit budget، budget صغير هكا هاو، OK، تنجم تشري بيه les produits اللي انت تحبه وتنجم تعتني بالبشره نتاعك وتظهر في منظر لائق وفي جمال تحفون وفي bonne mine، معناها éclat وكيفاش ونضاره في وجهك، وانت juste شاريه produit صغير، OK؟ Donc هذاك علاش احنا نحطوا على ذمتكم ديما هالكتالوج هذا الكل اللي تبارك الله، معناها شوفوه قداش ولا. العباد اللي بدات معانا من الاول كانوا اربع ورقات، donc توا ولا كتالوج وعليه الكلام، اما موش فارغ، مش تصاوروا فارغ، كتالوج يوزن، على خاطر les produits نتاعو بالحق يوزنوا وعندهم قيمه، معناها عندهم efficacité وعندهم قيمه. انا كي نجيك نقول لك اشري من عندي un produit، راني باش نحل بالزهر soin de visage اللي هو ما نعرفش انا بقداش، 23 دينار، OK، مش معناها راك ماكش تلقى ال résultat، si، mais ماكش في نفس ال gamme، OK، ومش باش يتناسب مع نفس العمر. Donc يظهر لي فسرت à peu près علاش عندنا plusieurs gammes وعلاش يشبهوا لبعضهم وعلاش احنا نحطوكم على ذمتكم هذوما الحاجات الكل. باهي، donc Optimal Age Revive اللي هي هذه ال gamme كامله، هذه ال gamme اللي ça y est مسكره وكامله. في ال séance شهر هذا عندكم كان الشطر اللي على اليمين، اللي هو crème contour des yeux، sérum، crème de jour et crème de nuit، d'accord؟ Donc les nettoyants وال tonique باش يجيونا plus tard، مازلنا ماهمش disponibles. كيفاش يا انس انت ديما تنصحنا اللي احنا نستعملوا ال nettoyant وهك؟ C'est pas grave، ال catalogue معبي ب les nettoyants. Donc هوني surtout personnellement ننصحكم كان باش تستعملوا ال gamme Optimal Age Revive، يا تستعملوا معاها nettoyant واحد اللي هو نتاع ال gamme NovAge، ou bien تستعملوا واحد من les nettoyants اللي هما موجودين في les gammes Optimals. Bien sûr وقتها تولي تختار ال nettoyant اللي يناسب نوعية البشرة نتاعك، ou bien un nettoyant pour peau sèche ولا pour peau grasse، OK. اها عندنا les nettoyants تاع les deux gammes هذوما، تختار peau normale ولا peau sèche، انت وشنو ال type de peau نتاعك اللي يتناسب معاه. به، donc ال Age Revive هو معمول avec. كيما سنسني comme toutes les façons Optimals ديما à base de plantes. شنو باش نلقاو فيها؟ باش نلقاو فيها des ingrédients naturels اللي هما le bouleau blanc اللي هو ماهوش باش يخلي، il va prévenir les taches brunes. Donc عندكم ال gamme Even Out، ال gamme Even Out اللي هي la gamme éclaircissante نتاع Optimals. باهي، دقيقة باش نتبعوا نشاركوا معانا العباد جدد باش يفهمونا على شنو نحكي. ان شاء الله نلقاهم déjà. اهم، باهي، Optimals اللي هي ما نعرفش كان واضح هوني بركة ولا لا. Optimals Even Out اللي هي ال gamme ال marron هذا، هذه ال gamme ال marron. OK، باهي، donc ال gamme هذيك c'est une gamme éclaircissante، d'accord، اللي هي تنحي les taches. باهي، après باش نلقاو donc في وسط ال gamme Age Revive، ولكن نستعملوا Age Revive c'est pour éviter باش ما يطلعونيش les taches، باش نستحفظوا بالبشره نتاعنا ونعاونوها باش ما يخرجولهاش les taches. هذاك علاش حطينا le bouleau blanc. Le groseille aide à combattre les ridules et les rides. ال groseille اللي هي اكلك، bon، c'est une plante، bref، حاسيلو. به، هذيا اللي هي anti-âge وهي اللي باش تحافظ على البشرة نتاعنا باش ما يظهروا لهاش التجاعيد، OK، les rides و les ridules، التجاعيد الصغار و les rides الكبار. L'argousier اللي هو فيه vitamine C، donc c'est un antioxydant ضد الاكسدة وحاجه اللي vraiment تخلي البشرة نتاعنا تعطي éclat كبير ونضاره كبيره. L'argousier كنا نحكيو عليه بكري انا صديقي رامي، اللي هو بالعربي نسيت الكلمة شنو قالها لي ربي، قالها لي ربي، قالها لي رامي، تعبت سي، قالها لي رامي نسيت. حاسيلو كعابر كعابر صغار معروفين، هي من famille القوارص، كعبر كعبر صغار. حاسيلو كي تكتبوا argousier تطلعوا تشوفوها شنيا. و l'huile de lin اللي هو riche en oméga 3 et non seulement l'oméga 3 mais l'oméga 6 اللي هو يغذي ويعطيك texture محلاها إلاستيك، فهمت، ويقوي البشرة نتاعك. Donc هذايا c'est le mélange اللي باش تلقاو فيه les ingrédients باش تلقاوها في ال gamme Age Revive pour éviter que la peau نتاعكم يطلعوا لها les rides وباش يصلح لكم زاد les rides وكل شيء. Donc شنو باش نلقاو اخر؟ باش نلقاو donc هذوما améliore l'éclat de la peau، كل شيء قلت لكم شنو هما. Donc باش تلقاو les crèmes de jour اللي هي فيها indice de protection solaire 15، ما فيهاش كان هكا، راهو فيها un complexe anti-pollution، donc تحمي من التلوث، وهذه حاجة لازمه برشا وحاجه نحطوها احنا Oriflame dans tous nos produits، وهي اللي باش تعطينا hydratation و confort toute la journée. La crème de nuit هي اللي باش تحاول ال restaure البشرة نتاعي، باش تحاول تصنع تصلح البشرة نتاعي، donc تعطيها اكثر هكا raffermissement ou hydratation. Crème contour des yeux. Donc la crème contour des yeux anti-poche et anti-cerne. D'accord. Et sérum هو أكثر produit concentré في ال gamme نتاعنا. Donc il va hydrater, il va un peu lisser les ridules et un peu les rides bien sûr. وفيه de l'acide hyaluronique اللي هو اللي باش يعاوننا على حكاية ال anti-âge. Donc عندكم un lancement exclusif اللي هو 20% de remise على ال gamme هذيا، donc باش تنجموا تجربوها bien sûr. للعباد اللي مازالت ما شريتش ال gamme de soins نتاعها، خاطر توا donc داخل علينا شتي، donc لازمنا on doit hydrater la peau، donc bien sûr لازمكم تستعملوا une gamme de soins. باهي، باش نرجع نشوف les commentaires نتاعكم par rapport على ال gamme Age Revive. باهي، donc هوني نعاود ونأكد راهو ال Age Revive كيف نجي نقارنها par exemple، bon bien sûr العمر à partir de 30 ans نستعملوها، كيف نجي نقارنها ب la gamme NovAge، OK، اللي هما شنو هما؟ Par exemple ال Wrinkle Power. وال ultimate lift. راهو كيما قلت لكم، واحد راكب في كرهبة salon cuir وتجري 100 و 200 كيلومتر في الساعة، واحد راكب في كرهبة محلاها نفس الماركة، OK، اما الكراسي ماهمش cuir وتمشي في 160 ولا 150، OK. Donc هوني راهو ال NovAge c'est plus avancé performant، gamme avancée خاطر بال ingrédients naturels، mais en même temps عندنا des recherches وحاجات وكل شيء، des technologies جدد فيها. وال gamme Optimals à base de produits naturels bien sûr، العباد اللي تحب اكثر les produits naturels. الحقيقه par rapport au prix معناها فما فرق ما بيناتهم، ما بينات Wrinkle Power، Ultimate Lift. Donc هوني كل واحد وشنو ال budget نتاعو bien sûr، وكي نحب حاجه performante و avancée وفيسع فيسع و efficacité وتاك تاك، وانا عندي NovAge. نحب un produit باهي زاده performant وكل شيء، باش نوسع معاه بالي ويلي bien، باش يعطيني un éclat وكل شيء، donc ارفق تعدى لل Age Revive. اللي هما ces deux marques Optimals و NovAge راهم ils sont top، ils sont très très bien، il y a beaucoup de travail derrière عليهم هما. Mais une question qui peut être posée par un client de 35 ans qui a un budget limité. C'est quoi la différence entre diamant و Age Revive؟ باهي. Diamant. أنا diamant مانيش باش نحكي عليه en tant que formule. أنا diamant باش نحكي عليه en tant que expérience. أنا pour moi diamant c'est plus éclat. Point. Diamant يكتبوا عليه شنو يحبوا يكتبوا عليه. فهمت؟ خليهم يكتبوا شنو يحبوا، anti-âge، anti-rides، anti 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 anti. يقولوا ليش اليوم يرد، ما نعرفش انا، يخلق ملكة جمال العالم. انا personnellement نحكي، واعوذ بالله من كلمه انا، ال diamant نعرفش هو مازال في الكتالوج ولا لا. Diamant ما برشا ما قابلنيش، mais انا pour moi diamant c'est éclat، فهمت؟ Diamant pour moi c'est عبد وصل un âge اللي يحب يعمل cure نتاع hop، يحب يولي يلمع كال diamant، يجي يقص على ال Ultimate Lift ولا يقص على ال gamme de soins يستنى فيها، يعمل cure نتاع diamant، يعطي هكا شويه brillance نتاع des diamants، OK، وعاود يرجع لل soin نتاعو. انا هذايا ال résumé نتاعي نتاع diamant، وديما نقول راهو ال diamant راهو يعطي éclat، mais rides، relâchement وكل انا ما ريتش حقيقه. انا تعرفوني اللي فم فم قال الاخر. باهي، donc وهبه c'est bon، normalement جاوبتك على سؤالك. باهي، تنحي les rides ألفة ولا تحمي؟ تنحي وتحمي. راه معناها ديما les gammes de soins c'est des gammes préventives anti-âge و des gammes anti-âge، الزوز، anti-rides وكل شيء. Nettoyant NovAge، عندنا nettoyant برك اللي هو c'est le nettoyant intelligent، ولا تنجموا تستعملوا زعما، والله يعطيك الصحة، question باهي جبت لي فكرة. تنجم تستعمل ou bien le nettoyant intelligent تاع ال gamme NovAge، ولا تنجم تستعمل le nettoyant huileux هذاك اللي هو يفتق top ويمشي بالكدا بالكدا معاكم، على خاطر la gamme Age Revive en général باش نستعملوها واحنا on a une peau مش اقل من 30 سنه، داخلين في طور الشيخوخه، ونتصور برشا عباد باش يستعملوها اللي عمرهم 40 وكل شيء. Donc du coup هوني تنجموا تستعملوا le nettoyant اللي هو ان شاء الله نلقاه، ما لقيتوش le nettoyant الاصفر، الدبوزه الصفراء هذاك، ما نعرفش الحقيقه. كاين فما شكون من Oriflame يتبع فيها توا كاين نجم يحط لنا الكود نتاعو، كانوا disponible bien sûr، تصوروا disponible، ان شاء الله disponible، على خاطر نحب ناخذ واحد. Allora. باهي. نرجعوا les questions. بربي وقتاش تتحل مشكلة stock؟ À chaque fois rupture. يا مدام احلام، ال rupture de stock en général، ال code هاو حط لكم رامي الكود ولا لا، انا رامي الكود به. OK، نحط لكم الكود انا، merci رامي. Alors بربي شو تسمى هذيك لمحه على هذا الكود نتاع ال produit nettoyant، على حكايه ال rupture de stock. به، ال rupture de stock، فما des produits اللي نقولوا نجيبوها ونجيبو quantité تبارك الله كبيره، OK، من بعد نجيبو ما نعرفش هنا 4000، 6000، من بعد نبيعو منهم كان 2000، OK، و en même temps مرة أخرى عاد نجيبو نبيعو منهم 10,000. فهمت؟ Donc le stock, il est compliqué. On essaie toujours de faire notre impossible باش pour maintenir le stock، وراهو ديما راهو حاجة صعيبة. Donc ما نلومو حتى حد في stock، au contraire. وحاجة من الحاجات يا مدام أحلام اللي تخليكم normalement ما تقلقوش برشا من stock اللي هي أغزروا ال catalogue. معناها تبارك الله، معناها اليوم par exemple ما عنديش gel nettoyant، عندي 1000 gel nettoyant في الكتالوج، نخدم على حاجه اخرى. اليوم ما عنديش rouge à lèvres نتاع Giordani Gold، ال référence هذيك، يا اخي عندي The One، عندي شو اسمها ان كولر. ما عنديش الماسكارا هذيك، عندي 1000 ماسكارا. ما عنديش ال crème de jour هذيك، عندي 1000 crème de jour. ما عنديش شامبوان هذاك، عندي 1000 شامبوان. ما عنديش جد، معناها les produits على شكون ترضى. والحاجه الاخرى c'est que ماكش في ماركه، بالحق هذا موضوع نحب نحكي فيه، ماكش في ماركه اللي زعما ذاك باهي ولا ناخذ ذاك خير ولا ذاك خير من هذاك. لا، كل شيء باهي. ما عندكش ما نخليلكش le choix باش تقول هذاك خايب وهذا باهي. Non، les fonds de teint كلهم باهي، juste لازمك تعرف كيفاش تستعمل ال fond de teint نتاعك. اليوم ما عنديش، انا personnellement انا j'ai une peau hyper déshydratée، OK، باهي. Donc انا مشكلتي انه كي نستعمل un fond de teint، tellement البشره نتاعي تشرب le fond de، معناها ال fond de teint يشيح في، pourtant نعمل في الكريم ونعمل في اللي تحب عليه انت، ال fond de teint يشيح في وجهي، يشيح، يعمل لي بلايك بلايك. Donc انا ما لقيتش لتو un fond de teint qui me convient 100%. شنو نعمل؟ عندي deux fonds de teint نستعمل فيهم. وقت اللي ال référence تاع ال fond de teint واحد منهم يتنحى لي، نعوض par fond de teint اخر. انا توا نعمل في un mélange ما بينات Métamorphosis، OK، ولا The One Sync جديد، خاطر The One Sync il est très bien، il est top، mais يعطيني hydratation طياره au point اللي وجهي يولي يلمع برشا. وال Métamorphosis ما يمشيش معايا خاطر il est fait pour les peaux grasses اكثريه، il est légèrement poudré. Donc كي نخلط الزوز عندي un résultat top. فهمتوا؟ معناها on arrête باش كي نحبوا نخدموا على رواحنا ونحبوا نستعملوا un produit، نقعدش حتى يدي على خدي ونستنى في ال produit حتى يجي. 1000 produits عندي، 200 ألف produit نستعملوا والكلهم ils sont très très bien. اما انت لازم تكون تحلب لها ولا تلعب لها ولا، فهمت، تفيق لها وتعرفها، c'est ça. باهي، نرجع. Donc باهي، زايد شوية وعمرك كنت نستعمل في ال Time Restore زايدت ليك الوجه surtout. به، هوني كي يبدا un produit tout âge، tous les produits tout âge، en général tous les produits anti-âge، tout âge، tout type de peau، pardon، كي يبدا ال produit tout type de peau، OK. Donc خاطر ما نجموش نستعمل نعملوا un produit anti-âge ونقول لك anti-âge peau grasse، anti-âge peau، لا. En général في les anti-âge كلهم نعرفوا احنا les besoins، خاطر احنا on va soigner un besoin اللي هو اكثر منه hormonal، اكثر منه des حاجات تنقص، des protéines وكل شيء ينقصوا dans la peau، اكثر من type de peau، OK. Donc on essaie toujours باش نعملوا une formule اللي هي ماهيش ياسر هكا معناها pour les peaux sèches باش تزيت برشا ولا pour les peaux grasses باش تشيح برشا بال extrême، لا. On essaie toujours باش نعملوا des formules équilibrées. هذاك علاش هوني كي تقول لي انت un soin زيت لي وجهي وهو totage, donc نقول لك fais attention على ال quantité نتاع ال produit تستعمل فيها madame. Donc il faut faire très attention. Alors quand on dit une noisette, ولا انا كي نقول ديما كعبه جلبانه, خاطر noisette pour moi c'est beaucoup, كعبه جلبانه نحطها على وجهي الكل ورقبتي, c'est que c'est la quantité suffisante pour tout le visage et le décolleté. Vous n'avez pas besoin, le cou. Vous n'avez pas besoin باش تحط اكثر. فهمت؟ تحط اكثر البشره ماهيش باش تشربك الكل ويقعد ال produit لبرا. هذاك علاش تحس البشره نتاعك تزايد. Donc جرب نقص في les quantités. Les soins اللي يبداو بال pompe. Soin par exemple يبدا بال pompe, يبدا بال pompe هكا. بال pompe. Soin بال pompe. Donc soin بال pompe نستعملوا واحدة بركة, pompe برك, مش لازم برشا مرات. به. D'accord. قاعدة نقرا في les questions يا جماعة. نخلطهم. تنعمل نهار tuto astuces maquillage. نخلطهم les fonds de teint. من مش نحط couche هكا couche هكا, لا, نخلطهم في يدي بال applicateur ونعمل. ماهوش وقتنا Love Nature, اما mais bon, ال pack Love Nature pour les peaux sèches. شبيه ال pack Love Nature pour les peaux sèches؟ ربي rapidement, ما نحبش خاطر فما عباد ما جاوبتهمش على سؤالاتهم, ما نحبش يقولوا امس تجاوب هكا ما تجاوب. ال pack في شنو فيه؟ Eau micellaire تحطها في قطنه وتمسح بها وجهك في عوض nettoyant, ومن بعد ال masque تستعملو une fois par semaine, تحطو ومن بعد تغسلو, وعندك la crème de jour. هذوما اللي عندي انا قدامي تا pour les peaux sèches. Normalement هذوما مدام سماء. Nettoyant de Novage avec la gamme Age Revive. Oui, nettoyant Novage تنجم تستعملوه مع Age Revive. نمش وتجاعيد عمرك 36 ans, تنجم ou bien تستعمل Even Out, OK, ou bien تستعمل Bright Sublime, واحده منهم, Even Out ولا Bright Sublime. نحيو نمش ومن بعد تلاهيو بالتجاعيد, bien sûr تجاعيد يا Age Revive هذايا يا Wrinkle Power parce que عمرك 36 سنه. باهي, تو نعملو مرة soin, نعملو مرة tuto maquillage. لا, la crème de nuit مش لازم تستعملها كيف ترقد, نجم تستعملها في الليل, OK. علاش تقعد بها في الظلام؟ تعملها كيف تجي ترقد والضوء طافي. لا لا, تعمل crème de nuit نتاعك وحتى كان قاعد تتفرج على التلفزيون نتاعك. انا personnellement كي نروح للدار جا من 10 1 ل5 من الخدمه وكل شيء, le temps اللي واحد هكا بدل حوايج ونانا وركح اموره وكل, نقولوا 6 نغسل وجهي, OK, ونعمل routine de soins نتاعي ونحط ال crème de nuit. Ça y est, مش لازم نمشي نرقد directement معناها, parce que مش باش نعاود نخرج من الدار ولا. En plus c'est une crème كي نحطها, هي crème de nuit, معناها نحطها في الليل, نجم نحطها قبل ما نرقد, نجم نحطها نتفرج على التلفزيون, نجم كل مره كيفاش نحطها. ساعات حتى كي باش نخرج نمشي للتلفزه نحطها هي تحت ال fond de teint ونخرج, نحط ال soin نتاعي ونخرج, بعد كي نعاود نرجع نعاود نحط. تو نعملوها هذيك فاست. ينجموا يستعملوها la gamme Age Revive فوق 50 ولا 40. Oui, c'est à partir من 30 للفوق. اي 57 Time Restore باش مدام نوال باش تبدل لك حياتك به. نتعداو les nouveautés الاخرين. Donc Glacier, donc la marque Glacier, bien sûr تعرفوها, c'est une marque نتاع des parfums pour hommes اللي يحبوا المغامرات. Donc c'est une eau de toilette masculine, ال famille olfactive اللي هي aromatique frais. ديما نقول لكم راهو الرجال يحبوا les parfums aromatiques. Donc هوني aromatique على خاطر فيها ال géranium. Donc note de tête باش نلقاو فيها citron, donc note ال fraîche هذيك دابا كيفاش fraîcheur, note de cœur géranium, و note de fond باش تعطي اكثر هكا وتشد الريحه اكثر هي le bois. Donc هذه c'est le parfum, l'eau de toilette plutôt, Glacier, c'est un 100 ml. حتى ال packaging نتاعها قاعدين تشوفوا فيه محلاه et très très bien. Donc تمشي jeune كيما تمشي زاده عمر نتاع راجل d'un certain âge. عندكم 40% de remise, bien sûr, c'est un lancement exclusif كان في ال catalogue هذا. يا مرحبا يا مرحبا ب Novage جديده, Novage acné adulte. Donc Novage acné adulte هي fait partie des produits complémentaires اللي في ال collection تاع la famille des Novage. C'est pas une gamme, c'est des produits complémentaires. Pourquoi prendre soin de l'acné? علاش لازمنا نعتنيو بال acné نتاعنا؟ عندنا deux sortes d'acné: l'acné hormonal اللي هو ينجم يمس اي عبد, OK, et non pas seulement les adolescents. معناها راهو l'acné فما acné نتاع صغار نتاع واحد صغار adolescents مراهقين, فما acné يجينا في الكبر. Donc les rapports شنو عطاونا؟ عطاونا ان 50% من النساء عندهم acné لازم في مره في وسط حياتهم, وثلث نتاع الناس يلوجوا على des traitements contre les acnés, واكثر من 25 سنه هما نساء. و l'acné ديما مشكله, مرات تطلع لها حبه c'est مصيبه معناها, OK. Quoi d'autre? Les femmes adultes estiment que les marques ne ciblent و les femmes اللي هما كبار في العمر donc ديما يقولوا انه les produits d'acné باش نلقاوهم كان عند les adolescents, كان عند المراهقين. Or non. Donc on a pensé à faire ces produits anti-acné pour adultes. Donc عندنا trois produits اللي قدامكم باش تشوفوهم بال produit بال produit. ال solution régulatrice de sébum اللي هي هذيا, c'est une solution régulatrice de sébum للعباد والنساء اللي عندهم un problème de واحد de peau grasse, OK. Donc ينجموا يستعملوا ال solution هذه, ياخذوا une ولا à deux gouttes يحطوهم sur tout le visage, OK, sur un visage propre bien sûr. تنجم تستعملها périodiquement comme cure ولا تنجم tu l'associes, تخلطها ما تستعملها مع soin نتاعك, مع ال routine de soins نتاعك. Par exemple انت تستعمل في ال gamme Wrinkle Power وال peau نتاعك grasse وعندك un problème d'acné, OK, تستعمل ال gel nettoyant نتاعك, OK, بعد تستعمل ال contour des yeux, تاخذ une goutte de huile تحطها على وجهك الكل, من بعد تحط le sérum, d'accord, ومن بعد bien sûr تجي هوني تاخذ ال سامحني هوني l'émulsion اللي هي هذه. Donc تاخذ منها دوزة par exemple, OK, وتجي تحطها على les boutons, OK, تخليها تشيح ومن بعد تحط le soin نتاعك. وقتاش نستعملوا ال Target هذا, ال tube هذايا؟ ال tube هذايا اللي هو le produit هذايا نستعملوه كيما ال SOS, نحط شويه كيبدا عندي un bouton كبير ونحط plusieurs fois, d'accord. باهي نعاود نرجع. Donc عندكم l'huile كيفاش تستعملوها؟ في الصباح وفي الليل على une peau نظيفه, تحط une goutte pleine ولا deux, quatre gouttes c'est beaucoup, deux gouttes, une à deux gouttes, ok, sur les doigts. بعد vous massez. على الوجه الكل، d'accord؟ وما نحطوش في ال contour des yeux، راهو déjà انت حاط ال crème contour des yeux نتاعك، d'accord؟ ومن بعد تعمل application matin et soir. هوني يقول لك on réapplique pendant la journée si besoin. هوني réapplique que quand tu as une peau hyper grasse. باهي، من بعد عندك Novage contre les acnés، c'est une émulsion اللي هي ما تخليش les pores نتاعك يتسكروا ويعملوا boutons يولي affecté اكثر، d'accord؟ فيه bien sûr ال gamme كلها فيها de l'acide salicylique اللي هو vraiment ما يخليش les boutons ويشيحهم. كيف كيف هوني herbe de tigre Stella qui aide à la régénération de la peau، يعاون البشره نتاعك و les boutons دوك se régénérer ويشيحوا فيسع ويمشيو على رواحهم. Donc كيفاش نستعملوه؟ ناخذ matin et soir sur une peau nettoyée، donc distribuer une à deux pompes، donc هذا هي ال produit، une à deux pompes sur les doigts. بعد تجي et vous على ال bouton وتحط على ال bouton et vous هكا massez un peu. Après، les anti-imperfections ciblées 24 heures، هذا كيما ال SOS، تجي على ال bouton وتحط عليه plusieurs fois لين يشيح ال produit وانت تلقى ال peau نتاعك. Bien sûr، en fait la gamme هذيا c'est surtout pour éviter que احنا مشكلتنا من les boutons كي نبداو في ال période d'acné، مشكلتنا c'est les cicatrices. يا اختي تطلع لك bouton وتقعد غادي، فمش انت تبدا عمرك 35 ولا 32 سنه، وساعات يطلعوا في بلايص اللي انت ما تحبهمش، يطلع لك هوني في الوسط ولا هوني، donc c'est horrible. Donc هوني lancement exclusif، عندكم moins 25% sur les produits d'acné، d'accord؟ كاين في الكتالوج هذا، OK؟ Les nouveautés الاخرين، عندنا The One les vernis à ongles. Donc انا عامله ال rouge. Donc احنا on a marre، فدينا فدينا، احنا نمشي ونحطوا في ايدنا تحت les lampes UV باش ال vernis ما يقرقش، على خاطر زاده كي يبدا ال vernis permanent يبدا محلاه هكا يظهر كانه faux ongles. كيف كيف rendez-vous عند شوف تلقى rendez-vous، شوف ما تلقاش rendez-vous، ومن بعد امشي نحيه، كيفاش باش تنحى؟ Donc la solution، elle est là، découvrez la gamme The One Ultimate Gel Laqué pour ongles. Donc c'est des gels laqués pour des ongles. Application facile. Ok, on a step 1 و step 2. Step 1 هي le vernis. Step 2 هي le top coat. Malheureusement, vous n'avez pas besoin de lampe, bien sûr. Deux couches, on est bien d'accord. حتى trois couches. La texture تشيح فيسع فيسع، ما يقعدش برشا باش يشيح، حاجة طيارة على الآخر. المشكلة في c'est que on n'a pas le top coat. Donc du coup, donc هوني باش نبدل juste le slide d'après. Donc note importante، c'est qu'il n'y a pas d'offre vu que ما عندناش top coat qui n'est pas disponible. D'accord؟ Mais juste باش نوريكم les couleurs كيف هما. هوني باش نوريكم le rouge اللي هو هذا اللي انا عملته من غير top coat. وغزلو كيفاش il est brillant، محلاه و effet هكا محلاه كانك مش عامل. وحدي راني عملته، ظهر وحدي، non؟ Donc هذا c'est le vernis. Donc هذايا c'est le code نتاعو، c'est le rouge، donc c'est le red اللي هو الكود نتاعو 41 195، c'est le rouge rouge. Après عندكم هاهما les couleurs في الحقيقة باش تشوفوهم. هذايا c'est un bordeaux، وعندكم le parme هذايا ولا le léger violet ولا je sais pas، qui est très très beau. Ce rose، c'est un rose، hein، c'est un rose bébé. ما يعطيش هنا يظهر كأنه orangé، mais c'est un rose bébé محلاه. C'est un rose. C'est un rose comme le rouge à lèvres. Ça aussi est très très beau, c'est un beige, beige rosé. Le gold، très très beau comme gold. شفتوا texture نتاعهم؟ C'est pas une texture ياسر épaisse، hein. وهذايا c'est le parme، هذايا parme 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 foncé violet. باهي، juste نوريكم la texture نتاعهم، راهي c'est une texture، انظروا ريتوها باش تعرفوا، OK؟ Donc ماهيش épaisse، تشيح فيسع فيسع. انا هذايا c'est deux couches. باهي، après تحطوا top coat فوق واحد اخر ولا تنظر top coat الاخر ولا ما تحطش top coat. انا personnellement مانيش حاطه top coat، donc ça va. Je crois que non. Il vaut mieux utiliser la gamme Pure Skin pour 17 ans على les acnés Pure Skin ولا الأخرى. ما تستعملش، c'est pour adultes. نتعدى عندنا زادة nouveauté أخرى اللي هي c'est la lime à ongles واللي هي فيها plusieurs facettes. دقيقة برك نحلها ونوريها لكم. OK, et numéroté. Mais عندكم 1 الحرشة، وعندكم 2، وعندكم 3، وعندكم 4. هذايا il remplace المستانسين بيهم كده cube bloc، نسميوه ال bloc. يبدا كل bloc كيما هكا، bloc فيه les facettes تاع نعملو بيهم ظوافرنا. donc هذايا احسن على خاطر نجمو تستعملوه بطريقة أسهل هكا، تك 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 تك، أفين زادة. OK، donc عندكم juste باش تنظفوا باش تركحوا ظوافركم، عندكم النوامر. donc 1 تبعوا 2 3 4. Top، فرحانة على الآخر، ولا عندنا برشا produit ات وجاو اكسسوارات. Qu'est-ce qu'on a d'autre؟ Qu'est-ce qu'on a d'autre؟ À part ça, on a plein d'autres choses. عندكم يا سيدي بن سيدي توا lancement exclusif ب 10900 دينار هكا هاو، 10900 مليم. Kit pour manucure Nail It. زاد ال kit محلاه، pochette باش تلقاو فيه يجيكم هكا. OK، ال kit donc pochette نتاعو باش تلقاو فيه coupe à ongles، coupe à ongles المقص الصغيرون. OK، une petite lime ال cubique هذيك، وباش تلقاو فيه زادا كيف كيف ال coupe en V اللي ينحي les cuticules واللي ينظف الظوافر. مالا وينكم توا؟ اهم donc manucure كامله شامله، وعندكم فيه moins 20%. هذايا c'est bien العباد اللي تتحط في ال sac معناها ديما، ساعات واحد ظفر هكا على جنب يتكسر وحاجه يحير يولي يتقلع بكله. La râpe pour les ongles, donc pour les ongles, la râpe pour les pieds. Donc c'est une râpe très très facile aussi à utiliser. Ok. Elle a dit, mais je conseille que vous utilisez la râpe sur des pieds mouillés. Ok. Donc ديما sur les pieds mouillés. Donc c'est une râpe double face. وال râpe معمولة 50% de plastique recyclé يا جماعة. Donc 10 دينار 900 زداك هاو. Donc وقيت تو باش تعملوا ال manucure les تلموا ال matériel نتاع ال manucure وال pédicure زوز en même temps. توا كي présentation c'est fini، mais j'ai d'autres produits اللي بالحق معناها ils sont très très bien واللي فرحانة بيهم برشا باش نوريهم لكم، اللي هما je trouve qu'ils sont très bien. Pourquoi؟ على خاطر كل ما يمد نمشي الحجامة باش تجبد لي شعري يطلع لي عصب على les brosses. Juste pour vous montrer un truc. نحل على شفتوا كيفاش ال brosse كيف كيف هادي، شفتوها كيفاش؟ احسن حاجه باش تجبد بها شعرك هي كي تبدا ال brosse نتاعك منقوبه، نقبه ولا منقوبه. شنو معناها؟ معناها نشوفوا منها. باهي علاش؟ Tout simplement نحسبوا هذا سيشوار، هذايا ال brosse، انا باش نجبد شعري وهذايا سيشواري. OK، شنو صار؟ هوني السخانه اللي باش تضرب في وسط ال brosse نتاعي. هنا نجبد في شعري باش تعاود تخرج من الجهة الأخرى. OK، donc سخانة تمشي وتخرج، تمشي وتخرج، تمشي وتخرج. Et du coup, supposons que شعري، نجبد لكم ماش باش نوريكم. OK، هوني هكا انا تو باش نجبد شعري، باش نجبد la mèche هذه. OK، donc du coup كي حطيت انا باش نجبد شعري وحطيت الهواء، donc الهواء في شعري باش يدخل من هوني ويخرج من هوني، مش باش يقعد يضرب في نفس ال partie. OK، donc شعري ما يتحرقش بالسشوار. علاش يحرقونا شعرنا بالسشوارات؟ على خاطر ال brosse تبدا brosse لوح، كي تضرب في وسطها الهواء نتاع السشوار يقعد غادي ويرجع على شعرتي، معناها شعرتي سخنت مرتين. OK، كاينك حاطها على حديد. Non، حاجتيش باش نحدد شعري انا، حاجتي باش تفورم لي شعري، باش تجبد لي في شعري، باش تفورمهولي من غير ما ترشقهولي. Donc du coup الهواء لازمو يخرج. OK، هذاك علاش les brosses المنقبين هذوما راهم elles sont top. Peut-être يخليو لك اكثر وقت باش تجبد، mais راهو مش الفايده في الجبدان. يا اخي نجبد كل يوم كان لازم، فما عباد زاد تجبد شعرها كل يوم راهو. اما مشكله انه نجبد شعري mais نستحفظ عليه. Donc راهو les brosses top، les brosses elles sont vraiment top. Bon، هذه كبيره خاطر العباد شعرهم طويل، و علاش بكري قلت جاو في وقتهم زاده، على خاطر العباد اللي شعرهم طويل واللي يحبوا يعملوا effet volume. Donc du coup c'est très très bien. وكيف كيف زاد هذه pour les petites mèches من قدام، ولا حتى باش تجبد بها شعرك باش تفورم وكل، mais راهو تجبد بطريقه محلاها. حاجه اخرى، بربي ما يحطوش le poids نتاعهم. ريشه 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 يد très très confortable، les deux elles sont très très confortables معناها résistantes بالكدا بالكدا. C'est très très important qu'elles soient résistantes، اللي باش تحلك من هوني ولا من هوني، très très résistante. Et l'autre chose, c'est que la brosse كما قلت لكم تعدي الهواء بالشعري، ما نحسبش كاني نحدد فيه، لا، الهواء لازم يدور في ال brosse. Les grandes marques، اي les grandes marques كلهم يعملوا هكا، ما يعملولكش brosse لوح. Brosse اللوح ما عادش نشوفها كان في تونس، يعني ال brosse اللوح. Je crois que j'ai parlé de tous les produits. ما قعد لي حتى شيء اخر. انا j'essaie toujours de باش نعطيكم le maximum نتاع les informations sur les produits, bien sûr. وانتوما il vous reste juste à acheter les produits, à les tester, à partager le feedback نتاعكم. و bien sûr كان عندكم اي سؤالات اخرين par rapport على les produits نتاعنا، ما عندكم كان vous posez تو les questions نتاعكم على ال groupe، و bien sûr انا هوني باش نجاوبكم. نرجع لحكايه ال groupe ربي rapidement، نحاولوا نقراو les questions اللي في ال groupe، خاطر راهو pratiquement les produits كل مره نعمل عليهم des formations، وكل مره كي تسالوني نجاوبكم في ال groupe. Mais راهو تسالوني على produit عنده قرن من يطلع، معناها اقعدوا اقراو ال groupe. والله ال groupe فيه des questions يثقفوا، فيه des commentaires يثقفوا، معناها pas la peine que à chaque fois تسالوني انا باش نجاوبكم على، لا، ما تستناونيش حتى نجاوبكم. راهو وساعات راني نجاوب على سؤال جدد، ما نجاوبش على سؤال جاوبت عليه من قبل، فهمت؟ ساهل على الاخر. في rubrique والله ماذا بيا ندخل نوريكم. Par exemple هاني باش نوريكم كيفاش تعملوا، juste دقيقه بركه. نمشيو par exemple فيسبوك. انا كيفاش نعمل؟ Donc انا ديما نعمل لكم copier coller من les réponses اللي نلقاهم، d'accord؟ Donc juste باهي، juste توا je vais partager mon screen معاكم باش نوريكم فازة. OK، share، super. الكل هكا جايكم. استنى كيفاش نعمل. Attendez بابي، سامحوني سامحوني، والله ما زلت نتعلم، ما زلت نتعلم. ورامي ما مشي وخلاني. Pardon les amis, pardon. Pardonne. Atelier de formation. Je veux gérer ça. Ok. Alors, normalement, c'est bon. باهي. شفتوا انا توا je suis sur le groupe. D'accord؟ شو باش تلقاو نتوما؟ باش تشوفوا باش تلقاو هوني contenu multimédia récent, voir tout. Merci Ramrou. Alors, نجي par exemple لقيت هذه ال gamme arbre à thé، ننزل عليها. شنو معناها؟ معناها راني فما شكون سأل وحط التصويره، هاو هذه بربي مدام كيفاش نستعملها؟ أنس طفله gentille وتبارك الله عليها ومحلاها، جاوبت تغسل ب gel nettoyant وتشلل بالماء، بعد تمسح وتعمل هكا وهكا وهكا، وجاوبت هكا، ومن بعدها هي فما شكون اخر جاوبها، فما شكون جاوبها bien sûr ساعات باش تلقاو شكون يجاوبها بالكدا، فما شكون يجاوبها ويقول لها هكا، معناها تلقاو les commentaires الكل ainsi de suite. فهمت؟ Par exemple نمشيو ها القديم، وين نمشيو par exemple ما نعرفش انا هذه، OK باهي هذه ما فيهاش حتى شي فيها تصويره برك، فهمتوا؟ Donc تنجموا تدخلوا تشوفوا les commentaires. Bonjour هاوا كيفاش هذا، كيفاش نستعمل l'huile nettoyante؟ انس جاوبت قالت تستعمل هكا وتحط l'huile nettoyante وتعمل دورات دورات على الوجه. OK donc تلقاو les réponses، امشيو ادخلوا كيما قلت لكم تلقاو les réponses نتاع 20 سنه التالي. OK donc يظهر لي c'est compréhensible و c'est مفهوم وسهل على الاخر. OK donc super. Donc اللي توحل تغش سنه في انس. تمشي كيما قلت لها، ها تنجم تنزل حتى على التصويره هذيك اللي فيها الحبوب ولا اللي فيها اللي هو، وتنجم تمشي تشوف شنو انا جاوبت. OK tous les amis، donc super, tout est facile. باهي concernant les questions، توا نشوف une question. يا دولي دودو Black Friday هكا حط لكم Oriflame Tunisie، حط لكم اليوتيوب و suivez على اليوتيوب نتاع Oriflame Tunisie تاخذ les informations الكل. انا ما قعدت لي كي باش ننظم شعري كي نقول لكم يعطيكم الصحه وخاطركم تبعتونا وخاطركم ديما vous êtes intéressés par les produits Oriflame، واحنا على خاطركم نتوما تحبونا وتحبوا les produits Oriflame ديما من حسن الى مش من حسن، احنا مانيش من حسن، احنا من احسن لاحسن منه ديما. OK وكيما قلت لكم بكري، donc ayez confiance، اعطيو confiance في الماركه اللي تخدموا معاها، ayez confiance في les produits تستعملوا فيهم، خاطرهم c'est des produits top، وال catalogue de plus en plus قاعد يكبر. Donc quoi d'autre؟ Donc c'est tout. Donc حبوا ماركتكم خاطر هي تحبكم برشا. هاي ما تنساوش Oriflame ديما number 1. ان شاء الله نشوفكم قريب، وان شاء الله نعمل programme باش نعمل un tuto maquillage bien sûr pour partager un peu plus de هكا، حتى انتم تعطوني des astuces، راهو نعرف العباد الكل تجرب وكل شيء في الدار. يعطيكم الصحه، bisous، bye bye.